السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما نبداو كلامنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. بلا شك شاركت معكم شي فيديوهات ديال اللمامة أو نعناع البرتقال. مرحبا بكم دائما في قناتي وقناتكم ديال منى للتسهيل. أنا دائما تنقول قناتي للتسهيل للنساء. مرحبا بكم. اليوم إن شاء الله غيكون حصاد اللمامة أو نعناع البرتقال. هانتوما كيف ما كتشوفوا أنا كنضرب من جدر العرش. هما شوفوا شحال ما شاء الله بلغ الطول ديالها. علاش انا غادي نحصدو او غادي نزبرو كما كنقولوا حنا كنقولوا غادي نزبرو باش يتكاثر. انا غن في الاخر ديال الفيديو اللي بقى معنا من طبيعة الحال غادي نشوف الطريقة ديال التكاثر ديال اللمامه او نبته البرتقال. هنايا انا كنزبرها وكنحيد كاع داك الربيع اللي كاين معاها. ما كاينش ربيع بزاف حيت دائما كنحيد ليها ربيع من طبيعة الحال باش ما ياخذوش من الروا ديالها. ما معنى يعني الا كانت النبتة كتشرب واحد لتر ديال الماء غتولي تشرب غير نصف. هنايا جبت الموس والمقص كيف ما كتشوفوا. هنا بديت بالمقص في الاول بديت بالمقص ودابا بديت بالموس للتسهيل للنساء دائما. ماشي بالضرورة اختي يكون عندك المقص، واخا غير الموس، اي آلة حادة تقدري تصبري بها. انا وريتك بالموس وغنوريك حتى بالمقص اللي حاضره عندك في الدار دائما لتسهيل الزراعة، لتسهيل الزراعة. هنايا رانا باقا نحصد كما كتشوفوا. شوفوا ما شاء الله خيرات الله، والله خيرات بلا اللي كليت وبلا اللي صدقت منه في سبيل الله. دائما اي حاجة درتوها صدقوا منها باش الله تبارك وتعالى يسخر لكم فيها. الا انت صدقتي عرش الله تبارك وتعالى يدير لك 10 العروش او 20، الله اعلم. دائما اي حاجة باش الله يبارك فيها غتصدقوا منها. شوفوا ما شاء الله الخير ديال الله، شوفوا شحال تبارك الله، الصلاة على النبي. شوفوا شحال ديال النعناع، وعاد زيد الرائحة ما نقولكمش، بلا اللي كلينا منه ما شاء الله راه الخير الله. انا دابا هاد الشيء اللي جنيته كله غادي ان شاء الله يا ربي غادي ندير ليه طريقه التجفيف باش يبقى عندي ان شاء الله وباذن الله. كما كتعرفوا هاد النعناع راه ما تيكونش في الشتاء عندي، باش يبقى عندي في الشتاء ان شاء الله يا ربي. غادي نوريكم الطريقة اللي غادي تجفوا بها هاد اللمامه ان شاء الله يا ربي. ما زلت هنايا، انا هنايا راه ما غاديش نزبر كلشي، غنزبر غير النص باش نخلي ليا من ناكل. واحد الجهة انا نوريكم في الاخر راه زبرت منها، وغنوريكم الطريقة كيفاش كبر، يعني من بعد كيفاش تكاثر من بعد ما زبرناه ان شاء الله يا ربي. علاش كنعطل عليكم les vidéos؟ راه كنتسنى حتى كتنوض النبتة عاد كنشاركها معكم. انا لازلت كنشارك معكم الزبير او الحصاد ديال هاد النبتة هادي. راه الخير الله، والله الخير، راه وعاد الروائح الطيبة والجميلة، حق الله الرائحة ديالها رائعة. انا مازال انا كنوريكم كيفاش. انت اختي شوفي كيفاش غندير له. هو راه ما كيبغيش الماء بزاف، راه بحالو بحال النعناع ديالنا كيبغي يتعطش شوية. شوفوا مني كنضرب ها نتوما من جدر وكنبقى غادية. هادوك راه غير شيطان من جدر ديال اللمامه. شوفوا ما شاء الله الخير ديال الله سبحانه وتعالى. هانتوما كتشوفوا ما لازالت العملية متواصلة. هنا فين كتبان ليا شي ربيعة راه كنحيدها طبعا. دايرة دابا انا دخلت للدار الروايح ديالو ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك، رائعة رائعة وحق الله العظيم. الا واحد الرائحة زعما لا يحرم شي واحد. انا راه كنشوف الرائحة ديالو الصراحة حتى واحد ما يسخى بهاد الرائحة ديال هاد النعناع. شوفوا خيرات الله، شوفوا ما شاء الله، اللهم زد وبارك. هنا كنحيد كاع هذاك اللي في الجذور، داك الصفوريه اللي بقات ديال الوريقات اللي تيكونوا حدا الارض. انا مازال غنحيد هذوك اللي طايحين في الارض ولا كانت شي عرش زايدين. راه كما قلت لكم ما غاداش نجني كلشي. غنخلي ما ناكلو من طبيعة الحال، والاخر غادي نجفو ان شاء الله يا ربي. هادو كنحيد لي طايحين. شوفوا ما شاء الله خيرات سيدي ربي. شوفوا تبارك الله. وباقي ان شاء الله ملي غادي تنوض الجهة الاخرى عاد نجني الشيء الاخر. كنجني طريف بطريف باش ملي الاخر يتكاثر ان شاء الله عاد نحصد الاخر. شو الطريقة كي دايرة دابا. هذه هي الطريقة الصحيحة اللي تخلي لك النبتة ديال النعناع اللمامه تكاثر. كتحيدي كاع داك الربيع اللي البنات راه على فكرة راه تيكونوا العقارب هنايا. راه كانت في الفيديو اللي قبل من هذا خرجت لي واحد العقرب. المشكلة راه ما لقيتهاش، كانت ضربات مول الدار ديك المرة وما لقيناهاش. وملي مشيت غادا نجني البذور ديال الخس خرجات، حيدت القدومه وخرجات وهربات، ما عرفتش دخلت في التراب، عييت ما نقلب عليها. واسترم الله كاع هادشي كيجي مع الطبيعة، لا الحناش ولا العقارب ولا النمل ولا البرغوث ولا الناموس ولا الذباب، هادشي كله كيجي عبر الطبيعة. نرجعوا لموضوعنا هنايا. كنحيد كاع داك الربيع اللي كاين باش تكون الزراعة ناجحة والحجم ديال النعناع يكون كثير وعنده واحد السمك مهم. هانتوما كيف ما كتشوفوا غنحيد كاع داك الربيع. واللي وصلت معايا الفيديو لهنا تنقول لها الله يرحم لك الوالدين والله يسهل عليك، ديري واحد like، واحد abonné، واحد commentaire محفز. طبعا الى عجبتك القناة وعجبك هادشي اللي كندير من طبيعة الحال، وانا متاكدة كاع النساء كيعجبهم هادشي اللي كنديرو، يعني الزراعة. شوفوا ما غنخلي حتى شي ربيعة. هانتوما كيف ما كتشوفوا اللهم بارك. هانتوما شوفوا شحال ديال الربيع. هذا راه ماشي شي حاجة الصراحة، ولكن انا كنقلط ملي تيكون هادشي فيه الربيع، تيعجبنيش. باش علاش انسان ضارب تماره علاش ما يكملش خدمته. هنايا تيكونوا دوك العريشات طايحين ديال اللمامه كنبغي نهزهم. دائما كما كتعرفوا قناتنا لا للضياع، من المطبخ والى المطبخ. هنا هاد اللمامه ان شاء الله راه كلها غادي نخرج منها زريعه وغادي نخليها باذن الله. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنحيد كاع داك الربيع. شوفوا ما شاء الله طول شحال باقي. كون خليتها كره زادت طوالت، ولكن غادي نخليها ان شاء الله المرة المقبلة باش تشوفوها ان شاء الله وباذن الله. من بعد من طبيعة الحال ما غادي نزبرها باش تكون الزراعة ديالها ان شاء الله ناجحة. انا مازلت العملية متواصلة. هنايا كيف ما كتشوفوا هي الطريقة اللي قلت لكم. هذا راه زبرتو تقريبا شي شهر دابا. هانتوما شوفوا السمك ديالو كي داير، وشوفوا التكاثر ديالو كيفاش داير. جا عرش حدا عرش، عرش حدا عرش، شفتوه كينوض. شوفوا الفرق ما بين هذا اللي من هنا وهذا اللي فيه انا دابا. شوفوا الفرق سبحان الله، شفتوه. هاد المطيشه طاحت ليا من جدر من الفوق من الجبل من لهيه، داك الجبيل اللي جبل زعما رانا في الجبل ساكنة، غير داك الجبيل اللي قدام الدار اللي دايرة فيه مطيشه. هانتوما شوفوا تبارك الله وصل عندي شحال متكاثر. هذاك الجنب اللي من لهيه شوفوا راه نقيقي ما مخلياش فيه كاع الربيع، غير داكشي قليل. هانتوما النبتة شحال ما اعتنيتي بها شحال ما كتعطيك. هانتوما ما شاء الله اللهم زد وبارك. وكنتمنى لكم تنتوما تنوضوا اخواتي تنتوما تزرعوا وتشجعوا. لما لا، راه عديد من النساء تبارك الله ما شاء الله كنشوفهم ولاو حتى هما تحفزوا للزراعة. ما كايناش غير الكوزينة، راه هادشي راه فيه واحد الراحة نفسية. انا عندي الغرض من هاد القناة هادي نستخرجوا من البذور من المطبخ والى المطبخ ومن المطبخ والى المطبخ حتى كلشي يتعلم. والغرض من عندنا حنايا باش ما بقاش كل مرة غادي نبقال او كل مرة غادي للسوق او كل مرة. علاش ما نستغلوش شي حاجة bio؟ راه عرفتي راه غير باش كديري واحد الكاس ديال اتاي كتردو به كما حنا كنقولوا دماغك، راه يا سلام، هذيك هي العيشة، راه ماشي بحال النعناع. وكتقولي غنخرج نجيب واحد الدرهم ديال النعناع ودرهم فليو درهم مع 5 دراهم ها هي رواتني. لا اختي، راه ال bio ماشي هو حاجة ديال الدواء. حنا ماشي ما تنقول لكم ما تشريوش، راه اللي ما لقاش راه من طبيعة الحال راه كيشري على برا، ولكن ما كاينش بحال ال bio. راه كديري واحد الاتاي مشحر يا سلام، ومنعنع بفليو واللمامه والنعناع العبدي والسالميه ومرددوش والنعناع الاصلي، راه ما نقول لكمش. وتشحريه نعم سيدي، راه كيجي يا سلام. بقى ان شاء الله دابا ندير معكم، نكمل غير هاد الاعشاب العطريه وغادي ندير معكم ان شاء الله البراد ديال كيفاش كيكون البراد الزموري. هنايا شوفوا المحصول شحال، ومرحبا بكم وعواشركم مبروكه، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله يا ربي، ومزيد من الخيرات، والله يسهل عليكم. ودائما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين، وبسلام عليكم. ولما لا بارطاجيو اخت ديالكم منى باش هاد القناة تكون يعني مفيدة لاي واحد لي ولكم. وشكرا لكم ومبروك عواشركم، وراه ما كنسخاش بكم في الصراحة الله. وبسلام عليكم.